المطر نازل. هاي مياه المطر جميلة. الولد يقول: المطر جميل. أنا أحب المطر. المطر نازل. البرد قليل. أنا أريد المطر. الورد يريد المطر. ماء المطر مفيد. القمر. الشمس. النجوم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا تلاميذي الحلوين، إن شاء الله تكونون بصحة وخير وعافية. حبايبي الحلوين، اليوم درسي اسمه المطر نازل. شنو اسمه؟ المطر نازل. راح أتعلم بهذا درسي الحلو. جاي أشوف هنا المطر نازل. شنو يعني المطر نازل؟ من يتكون المطر؟ راح يكون هناك في السماء غيوم، مثل ما هاي جاي أشوفها الغيمة، هناك غيوم. هذه الغيوم اللي ينزل من عندها المطر. منو يحمينا من المطر؟ راح نلزم الشمسية مالتنا، شمسية المطر، على مود تحمينا من قطرات المطر، على مود لا يتبلل الجسم مالتنا ونتمرض. لازم نلزم الشمسية على مود تحمينا من المطر. يا تلاميذ الحلوين، بهذا درسي راح أتعلم همزة الوصل وهمزة القطع. همزة الوصل هي مثل الجسر، تصل بين الكلمة السابقة والكلمة اللاحقة من دون لفظ الهمزة. جاي أشوفها أنا مثل قرأت الكتاب، هذا الجسر مالتي، تصل بين الكلمة السابقة، هذه الكلمة السابقة، وهذه كتاب الكلمة اللاحقة. شنو لاحظت؟ لتعريف هنا أنا عندي همزة الوصل. همزة الوصل هي تصل بين الكلمة السابقة وهذه الكلمة اللاحقة من دون لفظ الهمزة. قرأت الكتاب، ما لفظت أنا الهمزة مالتي. ما هي أنشودة الهمزة؟ همزة واصل محلاها، نكتبها وما نقراها. هذه أنشودة همزة الوصل. أعيدها: همزة واصل محلاها، نكتبها وما نقراها. شنو يعني؟ هذه همزة الوصل، جاي ألاحظها، هذه همزة الوصل، شوفوها محلاها، أكتبها وما أقراها. هذه كتبتها، شوفوها شلون حلوة، هذه همزة الوصل، كتبتها بس ما قرأتها. مثل قرأت الكتاب، ما قرأتها هذه الهمزة الوصل. يا حلوين، هذه همزة الوصل. وهمزة الوصل تكتب ولا تلفظ أثناء القراءة. تكتب ولا تلفظ أثناء القراءة، مثل ما قلت بنشوتي: همزة واصل محلاها، نكتبها وما نقراها. يا حلوين، هذه همزة الوصل. أما همزة القطع، همزة القطع مثل ما جاي ألاحظها الألف، جاي نشوف هنا الأ عليها فتحة. همزة القطع تنطق في أول الكلام وتنطق عند وصلها بما قبلها، وتكتب ألفا مفتوحة. جاي ألاحظها ألفا مفتوحة. أصلها همزة، أصلها هذه الهمزة مالتي، هذا أصلها. وتلفظ في كل الأوقات، أو إي. جاي ألاحظها لفظتها بكل الأوقات، أو إي. هذه همزة القطع، تقطع. همزة القطع تقطع يعني تلفظ.
أما همزة الوصل لا تلفظ، هي تصل بين الكلمة السابقة والكلمة اللاحقة. عندي هنا همزة وصل مثل أنا أريد المطر، أنا أريد المطر. هنا عندي المطر، هذه همزة وصل لو همزة قطع؟ جاي أشوف أنها أنا عليها فتحة إذن همزة قطع، همزة قطع تلفظ. أريد المطر، المطر، المطر. إذن لفظت أو إي، أو إي، لفظتها بهمزة القطع. هنا عندي همزة قطع، أنا أريد المطر، المطر همزة قطع. والكتاب همزة وصل لا تلفظ، الكتاب ما لفظتها. هنا المطر، المطر، جاي ألفظها. أحسنتم يا تلاميذ الحلوين. إن شاء الله تكونون فهمتوا همزة الوصل وهمزة القطع، همزة الوصل وهمزة القطع. هسه أجي أتهجأ الدرس يا حلوين. أول شي خلنا نعرف شنو قصة الدرس. المطر نازل، الولد يقول المطر نازل، البرد قليل، أنا أريد المطر، الورد يريد المطر، ماء المطر مفيد، ماء المطر مفيد. قصة درسي مثل ما جاي نلاحظ المطر نازل، مثل ما جاي ألاحظ أنا المطر جاي ينزل. الولد يقول المطر نازل، الولد اللي عندنا شو يقول المطر نازل، لكن البرد قليل، ماكو برد هواي، البرد قليل. المطر يمتى ينزل؟ بالشتاء، في الشتاء. متى ينزل المطر؟ في الشتاء. إذن هناك برد قارص وبرد قليل. إذن هنا الولد شنو جاي يقول؟ ماذا يقول؟ البرد قليل، أنا أريد المطر، أنا أريد المطر، الورد يريد المطر. مثل ما جاي ألاحظ الورد يحب قطرات المطر، ماء المطر مفيد. كلنا احنا ندري انه ماء المطر مفيد، ما يضرنا، وانما ينفعنا ينزل على الاشجار وعلى الورد وعلى النخل وغيرها. ينزل ماء المطر هو مفيد، ماء المطر مفيد للورد للاشجار ومفيد هم إلنا، ماء المطر مفيد. هسه يا حلوين أتهجاكم الدرس. الماء، المطر، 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 المطر. نازل، نازلون، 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 نازلون. الولد، الولد. يقول. الماء، المطر. نازلون، البرد، البرد. قليلون، أنا أريد المطر، الورد يريد المطر، الماء المطر. ماء المطر، مفيد
مفيد مفيد مفيد. يا تلاميذي الحلوين، إن شاء الله فهمتوا الدرس، عرفتوا شلون نتهجى الدرس يا أطفالي الحلوين. إلى اللقاء.